سلام كما يصنحو كبرات تخطاتلت نلوم ربع 17 تحساس 2025 زتدالو حدش زيناتات حيزلكم قريب اللخو مكتتالكم يعدم فلما كند ابتاتو لما ابي إثيوبيا مبصح زكايد زلو قدام سر هند ناراندارم ود زملكت زرزر حبريتان بزعبا مگشا بريزيدنت سافوركن جنرال البرهانن اب سعود عرب زلو متأثار زملكاتن اب إيرترا تأثيرهم زلو لعل 10,000 عسرات كفتحو صاوعيد كم زغربن جبسن إثيوبيا كتقصع مخانا نايتا هاجر بعل سلطان كم زحبرن زبلون كالين زحبر زرزر زيناتات حيزنا لكم قريبنا لنا نشانلنا سبسكرايب بمقبار كسامو داتا كتكاتلونا بخبرنا نعدمكم جبسن إثيوبيا كتقصع مخانا نايتا هاجر بعل سلطان حبيرو جبسن إثيوبيا على مقطعته كتبا مخانا نايتا هاجر منيسر ما يبزغبرك على محتت قليصو ات منيسر إثيوبيا جبس تخون كالوت هاجرازي تساتفوا بينو ماي نايم اكاب مدب جيرات رايزي كونت ابل علنا جبس كونتات ماي روي صلوا مفتارا محبار وانت قاليصو ابتك على محتت جبس زاد لسقمت كتوسر مخانا زحبر منيسر حالي سوالام جبس توسط سقمت انتاي كخون كم زخال كم زي حبر وانت قاليصو اب إيرترا تأثيرهم زلو لعل 10,000 عسرات كفتحو صاوعيد قريبو لعل 18 عامتات اب قيد صنحو إيرتريان كم استفتحو زغلص ناي حبرات هاجرات مغلصي اب تحت ما اثرت زلو لعل 10,000 زيغاتات كفتحوون صاوعيد مقرابو تحبيرو كاب 2,000 حدنات حيزم اب قيد زاتو لعلوت حلفت منغست حاويسكا اب استفلا لغاطاميتاس تاثرو عش حسابات كم زلو زغلص تحبريتا منغس إيرترا نتوم اسرات كفتحهم غزي طلبو مخانا نصيرلو بشحن 993 استمسرته فليلو حبرات هاجرات نخونتا سوا مسلات إيرترا كمرمر كاب 2012 سرحو كاب زجمر إيرترا مچويت قدبلو هاجرو اغلغلات زي حقاو مأسرتن سغردباو مصنصان دو كتبل تدغاغا مصاوعيد كقرب مصنحون اتوم ناي حبرات هاجرات مغلص يحبرو جنرال البرهان اب سعود عرب مبصح يفصم كم زلو تغاليصو ابو امبر اولا بايتو السودان جنرال عبد الفتاح البرهان اب سعود عرب ناي سرح مبصح يفصم كم زلو تغاليصو ات مراح سراوي السودان مسنا سعود عرب وراس عرات محمد بن سلمان كم استراقبن حبراو زتا كم زكايد استغلص خوينو اتركب نهلو كنتا السودان اب قدمي سرع مخانون زحبرو منچتات امانغو السودان سعود عرب صنح ركبات نمدلدال زفصم زلو مبصح مخانو وسيخوم غليصام بسون نابرسا ختماريات زاتو مراح السودان جنرال عبد الفتاح البرهان مسورا الزود نكسنا سعود عرب لعل محمد بن سلمان زركبام سب سلطان نايت هاجر كم استراخه بستغلص خوينو ابت اب كنتا السودان زتكور للزب منيسر مكلخال سعودي لعل كالبان سليمان بن عبد العزيز منيسر وصا غداي لول فايسال بن فرحان عبد الله ابال بيت مخر منيسراتن اما خارصتان دكتور مسعيد بن محمد آل ايبان منيسر فاينانس محمد بن عبد الله الجادان كم اون امباسادر سعودي اب السودان علي حسين جعفر كم استرخبو تغاليصو ابن حدا معلت فللين 4 معلتات مبصح زكايده بريزيدنت سافورك بقدام ناب هاجرو دحر مبلاسو جنرال البرهان نابرياد مئتاون ناي سعود عرب ناي جبس وغنت بتليفون تراخيبهم كم تزاتيون ابز غلصلو زلو اوان امونغو تركبات متأثر كم زهلو زحبرو وغنات إيرترا جبس السودان سعود عربن ناي زخباب حبرو رأي كم زلوان يقالصو نابورت السودان بصيحو منبارو زتقاس بريزيدنت سافورك بزعبا كونتات كوينا السودان مس مراحته هاجر كم تزراربون زذكر خوينو سعود عرب اب ناي سودان يكون كالو زباون قدات اگداس گدا ختصوات بريزيدنت سافورك كم حصن مصنحو يفلات ام حيال كلتي ازمدناتات إيرتران سودان معبالتات كوينا السودان كم اون ابزباون عالماون قدات تكيرم كم تزراربو ذكر خوينو دحرت وقعو ركبات كلتي ام ناب سعود عرب امريحهم وقعو دت بمفصام نايت حلف زتاتات اب جمهزاتو اجندا مخانو نايت هاجر منچتات يغلصو إذا خمزي لنكولو ناي دقمت اتاوك عند تساقم سودان مخانو بريزيدنت سافورك غاليصلو مس غازيتا آلت حراب زكارو قال محتت بريزيدنت سافورك ناي سودان شجر ناي دقا حيلتا شجر مخانو غاليصو ات بريزيدنت اب ناي سعود عرب مبصحو مستا غازيتا قال محتت زكايدو خوينو ابت قال محتت قداي سودان اب قربيت مسرعون ناي دقا حيلتات كاب سودان مزوصون قاص عالم غورات اصواراتن درونات مزقارص ناي سودان كوينات بسلام كزازم كم زخال غاليصو زوبا قح بحر ناي عالمنا صوع ناي مراخم التحلاف زكايدو بوتا مخانو زغلص ات بريزيدنت رجعتن سلامن قح بحر اب عالماو كونتات
ጸላው ባይታ ከም ዘለዎ እውን ኣነጺሩሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድማ ኣቦ ወንበር ሉኣላዊ ባይቶ ሱዳን ጀነራል ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ፕሬዝደንት ሳፋወርቂ ዕደቱ ዛዚሙ ናብ ሃገሩ ምስ ኣተወ ድሕሪ 2 መዓልቲ ናብ ሪያድ ኣትዩ ምስ ወራስ ዓራት መሐመድ ቢን ሳልማን ሎክ ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ጉዳያት ኣፍሪቃ ማሱድ ባሎስ ኣብ ሪያድ ተራኺቡ ከም ተዘራረበ ኣብ ዝግለጸሉ ዘሎ እዋን ዓብዱልፈታሕ አልቡርሃን ሎክ ትራምፕ ኣብ ጉዳያት ኣፍሪቃ ማሱድ ብሉስን ብሶን ኣብ ዘካየድዎ ዕፁ ኣኼባ ኣብታ ብኩናት ትሕመት ዘላ ሱዳን ዘሎ ምዕባለታት መቆራስ ተኽሰ ተኻይዱ ሰብኣዊ ሓገዝ ብዛዕባ ዝኣተወሉ ኩነታት ከም ተዛተዩ ዲፕሎማስያዊ ምንጭታት ገሊጾም ብፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ዝተመረጸ ፍሉይ ልኡኽ ማሱድ ቡሉስ ብወግዓዊ መንገዲ ምስ አልቡርሃን ንሳልሰይ ግዜ ዝተራኸበ ኮይኑ ኩናት ሱዳን ኣብቂዑ ጸጥታ ምርግጋእ ንምንጋስ ኣብ ዝገብሮ ዘሎ ዲፕሎማስያዊ ጻዕርታት ንሃገራት ኳድ ወኪሉ ምስ ስዑድ ዓረብ ግብፅን ኤሚሬት ዓረብን ብምዃን ዝሰርሕ ዘሎ እዩ ኣብ መወዳእታ ዝሓለፈ ወርሒ ሕዳር ግጭት ሱዳን ንምፍታሕ ዝቐረበ ውጥን ኣዛዚ RSF መሐመድ ሓምዳን ዳግሎ ነታ ን18 ኣዋርሕ ኣብ ከባቢ ጽንሐ ኤልፋሽር ድሕሪ ምቁፅጻሩ ከቐበሎን ከሎ ጀነራል አልቡርሃን ግን ብትሪ ከም ዝነፀጎ ይዝከር ጅቡቲ ኤሚሬት ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ኣሉታዊ ተራ ትጻወት ከም ዘላ ገሊጻ ናይ ጅቡቲ ፕሬዝዳንት እስማኤል ዑመር ገለ ሕብራት መሬት ዓረብ ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪቃ ኣሉታዊ ተራ ትጻወት ከም ዘላ ምግላጹ ተሓቢሩ እስማኤል ዑመር ገለ ኤሚሬት ብሽፋን ናይ 110 ቢልዮን ዶላር ወፍሪ ቁጠባ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪቃ ፖለቲካውን ወተሃደራዊ ወፍርታት ተካይድ ከም ዘላ كجلس مسنحوان زحبر خوينو إمريت عرب أو دب جبوتون وتهدر معسكر كتهانس وسينا من باراي جلاس أبكرنا أفريقيا زواج بحرن حيال وفر بمقبار سألوا أنا مسفح كم بوليسي حزا سر حلا خمزلات جلاس إمريت عرب أو دبان هاجرات جبوت إيرتران سودانا كم زد لك السرح زي مخالة بسنا إثيوبيا وجنات بسمع بس يحد اللي تتأم تجبر تسرح كم زلات تدكاس أبي تبيع مبصح زكايد زلق قدام سر هند زتفلالي سماعات كم زفت أمتا جاليسو أبي تبيع مبصح زكايد زلق قدام سر هند ناران دارو مودم سيتبيع مزنو قدام سر تبيع أبي أحمد أمانجو كل مداوزم دناتات كلتي أنا حتى هجرات بمزراب حدش نايم التحبار سمع كم زخطة ما يجلس الله موديل مرابع 10 شوعة تحساس كلتشن 25 بغتا بهجرات تلفزيون أبزيت محل لفا أبايتو وكالت هزبن بايتو فيدريشنن مدارة كم زسمعون تجاليس الله قدام سر هند لما أبارلما إثيوبيا قريبا بزهبو مجلسي إثيوبيان هندن أبستفر على عودتات بمتحبار بزبلة تتناخيرو كقصلي زبالة خوينو قدام سر ناران دار مودة أب حبر وأخيبا شاد بايتو وكالت هزبن حام شاي بايتو فيدريشن إثيوبيا تراخيبو مدارة أسمع الله تقدم سر بزسمع مدارة أب أفريقيا بعدان جزءات بمدفع عبي جلس تساوتا حبر وأخيبا بايتو تات تراخيبا ملقت بمحلافي كرعاتي سمعنا إلو قدام سران دارا مودر أمانغو إثيوبيان هندن زلو دبلوماسيون نوي حامتا زوقتارا كم زخوانا غاليسو قدام سر إثيوبيا أبي أحمد بقدو أبزهابو مجلس أدما نويحن عميقا زخوانا وسانو قعزو معراف تاريخ متأسار إثيوبيان هندن نغرمي زقصالي كبل تزاريب الله ودبنا صنعت تግራይ بوغانا محران ኤርትራን ዝተተሓዙ ግዛኣታት በህጹጽ ናብ ትግራይ ክመለሱ ይግባእ ኢሉ ኣቦ ወንበር ውድብና ጽንዓት ትግራይ ዶክተር ደጀነ መዝገቡ ትማል ኣብ ዝሃቦ መግለጺ بوغانا محران إيرتران ستتحازو كلهم جزءات ناب تجري كي تملسو مرج أمكيادا كألن إلو أبي وانا قدياتن هلو كنتاتن نجازياتات مجلس زهابة ودبنات إن تجري وناد تخرت كابز جور لهم قديات تحدى قداي أبزع عمد كايد زبال زول مرزان زي تملسو مسيرته وحطو تاتز بتجرين زمل كتيوم نت مجلس زهابو أبو منبر ودبنات إن تجري دكتور دجن مزجبة بمتكلم ونت مرز كايدن عرس محضر وكرجاجتن زجبو حزب تجري كوانت خلم قداي تمزابلتي جزاته وحدنا تجرين كالوت مسيرته وحطو تاتن حزب تجري أبزي تملسو له زكايد مرزا كال دليت زحازة يكبلو قليتهم بمتكل ولا بدليت ترينا يوون على زخونه يكون حزبي مرزا خجبر قديت هزخونه كباب الحزب عبئي لان تحتيتنا حزب تجري زبحال كلدن يزخون مالتي انت منتاي تجري كم تخلاتنا نفلطو ما انت مثل رئيس السنه ولدوتات كبيد مسواتي واغان نخفلو زمطلو كبابي انت هنا جن اذا مرت ازين مغبار حزبي تمزابيلو بب كندون لاستيكون تدربيو ابزللو حق منغستاوي وسن ناي تግራይ ابزي تملسلو زي حقاوي ممحدارات بببوتو ابزللو مرصا هنغبرينا مالت مرصا بزبلشم كالي ترغوم كالي دليت كالي علامة كهلو زخئليو زبل سكفات كهلو نازجدد
ኩነታት ኣሎ ማለት እዩ ዋለ ፕሪቶሪያ በሐፂር ዋን ሕጋው መረጻ ተኻይዱ በህዝቢ ቅቡል ዝኾነ መንግስቲ ክምስረት ዝፈቅድ እዩ ነይሩ ዝበሉ ዶክተር ደጀን እንተኾነ ግና ካብ ውሽጥን ደገን ብዘሎ ምክንያታት ህዝብና ሕዝውን ኣብ ዝተሓላለኸ ፀገም ይርከብ ኢሎም ድሕሪ ናይ ፕሪቶሪያ ስምምዕነት እውን ኣብ 6 ወርሒ ወይ ድማ 1 ዓመት ውሽጢ እንተነዊሑ እውን ክሳብ 2 ዓመት መረጻ ክትገብር ዘገድድ ኩነታት ነይሩ እንተኾነ ግን ብዝተፈላለዩ ምክንያታት ካብ ውሽጢ ይኹን ካብ ደገ بزلو مخنياتات تمرت أخي تجبره ጸኒሑ ቀዳማይ ነገር በቲ ስምምዕነት መሰረት ኣብ ትግራይ ዘሎ ዘይ ሕጋዊ ምምሕዳራት ክፈርሱ ነይሩ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘሎ ብፍላይ ኣብ ካልኦት እውን ብፍላይ ወሰናወሰን ኤርትራ ዘሎ ግዛኣታት ካብ ጫፍ ዲያዎ ክሳብ ጫፍ ዛላምበሳ ዘሎ ግዛኣት ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘሎ መሬት ኣሎ ህዝብና ተመዛቢሉ ካብ ከባቢኡ ርሒቁ እዩ ዘሎ ገዝኡ ብሰላም ከኣት ዘይኽእል ህዝቢ እዚ ህዝቢ እዚ ኣብዚ ተደርበየሉ ኬንዳ ኮይኑ ክመርጽ ከግደድ ኣይብሉን እሱ ባዕሉ ናይ መረጽ ኣመሰል ዘይኮነስ መሰረታዊ ናይ ሰብኣዊ መሰሉ ምጥሓስ እዩ ዝኸውን ስለዚህ መሰረታዊ ሕቶና ንሕና መረጻ ክንገብር ክንተክል ተኾይና ስርዓት ክንተክል እንተዳ ኮይና እቶም ክምለሱ ዝግብኦም ጉዳያት ክምለሱ ይግባእ ብመሰረታውነት ናይ ፕሪቶሪያ ስምምዕነት بملئነት ክምለሰሎ ማለት እዩ ሃገራዊ ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ዘርዮ ዘሎ ስልቲ ሓደገኛ እዩ ዝበሉ ዶክተር ደጀን ግዜያዊ ምምሕዳር ትግራይ ዘመሓደሮም ከባቢታት በቀይ ሕብሪ ብምርኣይ ብዘይ ሕጋዊ ምምሕዳር ዘመሓደረ ዘሎ ምዕራብ ትግራይ ሰማያዊ ሕብሪ ብምግባር ሕጋውነት ክላበስ ይገብር ከም ዘሎን እዚ ድማ ብሄር ምፍራስ መሬት ምምንዛዕን ህዝቢ ምምዝባልን ዘርኢ ኢሎም ኣብዚ መረጻ እዚ ቦርድ መረጻ ኢትዮጵያ ዘቀላቀሎ ስልቲ ኣሎ ንኣብነት ከባቢታት መረጻ ምግባር ይከኣልሎምን ኣይከኣልሎምን ዝበሃሉ ከባቢታት ብሰማያዊ ሕብርን ብቀይሕ ሕብርን ፈሊናዮም ኣለና ዝብል ኣብ ባህላታት ብተደጋጋሚ ንሰምዕ ኢና ግዜያዊ ምምሕዳር ዝመርሓ ትግራይ ሙሉእ ንሙሉእ ቀይሕ ጌርካ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ዘሎ ዘይሕጋዊ ክፈርስ ዝግብኦ ምምሕዳር ሰማያዊ ጌርካ እቲ ዘይሕጋዊ ስርዓት بمرץ حجاونت نملباس زخيد زلو خيد يزبل سجات لنا. إزاي بهر مفراس مريت ممنزع حزب من مزبل سلزخونة فتسوم قبول النت كهلو أي خيل. مجلس فيدرال وعلى بريتوريا بغلطوف كتكبرن زي حجاو محضرات كافر سن زحاتته أبو منبر ودبنات إن تجري دكتور دجن مزجبم ملا تجري دم حق فايق زي من محضر بمتكال كل بربحاتها تزبط تجري نمرجعات بحبار السلام أو قال سزحي للعدل كفت أرتويعم. مجلس تيبيا بفتنة ناي بريتوريا اسم معنت تفتام بمجبر زي حجاوين سرعات بمفراس تمزابلاي تمليسو عفتين خلو زحقف جزياو من محضر. تخيلك بقبلك خصاص زجبو مرز على أمبر بزه الزخيات زلو خيادو أيقونه